لندن تعلن أنها لا تريد حربا مع طهران، لكنها تصعد إجراءاتها العسكرية في وجه إيران، فترسل مدمرة عسكرية إلى الخليج لحماية سفنها التجارية. تصعيد مدروس بعناية في ضوء الحسابات المحلية والأمريكية، ويتزامن مع تصويت الناخبين في حزب المحافظين لاختيار بديل عن تيريزا ماي لرئاسة الوزراء. ويبدو أن المرشحين لخلافة ماي مستعدان للتماهي مع سياسة واشنطن تجاه إيران. هناك تطورات مقلقة في الخليج، لكن في الوقت ذاته أنا فخور بالبحرية البريطانية لدورها في توفير الحماية للسفن البحرية البريطانية، ونحن ما زلنا نراقب الوضع هناك بعناية كبيرة. رئيس الدبلوماسية البريطانية الذي بات يتحدث بصفته مرشحا لرئاسة الوزراء يؤيد التصعيد العسكري في وجه طهران، رغم اعترافه بأن بلاده لا تملك إمكانات للدفاع عن نفسها بسبب الإجراءات التقشفية. أما جونسون الذي لا تختلف شخصيته الشعبوية كثيرا عن ترامب، فاعتبر أن إيران هي سبب هذا الجنون، في إشارة إلى تهديدها بالانسحاب من الاتفاق النووي. يجب أن ننظر إلى تصريحات المرشحين في إطار المنافسة على زعامة حزب المحافظين، فهما يريدان الظهور بمظهر رئيس الوزراء القوي، فضلا عن أن سبب احتجاز ناقلة النفط الإيرانية في جبل طارق يعود إلى أن بريطانيا تريد تصعيد التوتر مع طهران بالنيابة عن الولايات المتحدة. تيريزا ماي التي تدير حكومة تصريف أعمال تحاول ترك إرث سياسي يعوضها عن فشلها في ملف البريكزيت، فأعلنت عن إجراءات أمنية لحماية السفن البريطانية في الخليج، فضلا عن الإعلان عن مناقشات مع واشنطن لتعزيز وجودها العسكري هناك. بات واضحا انحياز لندن إلى استراتيجية واشنطن المتشددة، لكن دون ذلك عواقب كثيرة في رأي المراقبين. فالمعارضة البريطانية لن تقبل بأي انخراط عسكري خارج البلاد، فضلا عن تخلي لندن عن دورها مع شركائها الأوروبيين في مقاربة الملف النووي الإيراني. موسى سرور، لندن، الميادين.